محمد بن شعيرة، d'abord نقولوا مبروك علينا اليوم. Bon، الحمد لله، وين الحمد لله وفقنا ربي، اليوم جبنا ال qualification demi-finale ان شاء الله. هذاك الحمد لله وين la réussite كانت معنا والزهر ثاني كان معنا شوي. الحمد لله اليوم خيرتنا، ان شاء الله تزيد تخيرنا، ان شاء الله نكونوا finale ان شاء الله يا ربي. مقابله جات تكون صعيبة شوية اليوم. Bon، مقابله تاع اليوم تسمى مقابله صعيبة بزاف. مقابله تاع اليوم ما تتلعبش، تتربح. الحمد لله وين وفقنا ربي وتكاليفينا، الحمد لله، c'est l'essentiel. Justement، الدور نصف النهائي تلاقيو كوتون سبور اللي لعبتوا. Bon، راح نزيدو نتلاقاو معاهم، تما المقابلات ما يتشابهوش. مقابله اللي لعبناها الخطرة اللي فات وين تكاليفينا، المقابلة هذه demi-finale، ان شاء الله وين نروحوا نكونوا bien placés، تسمى نبلاسيو رواحنا bien، وان شاء الله نتكاليفاو ان شاء الله. واش يقول مومو الجمهور القبائلي ولا على Bon، الحمد لله وين راهم واقفين معنا، ان شاء الله يزيدوا يوقفوا معنا في المقابلة هذه اللي جاية، وان شاء الله نوصلوا مع بعضنا finale ان شاء الله. شفنا في les vestiaires une bonne ambiance، تعرف تشطح. Bon، الحمد لله، تسمى اليوم الفرحة تاع اليوم، تسمى واحد ما يقدر يماجيني كيف فرحنا. الحمد لله وين فرحنا اليوم ونزيدنا فرحنا الشعب تاع JSK. الحمد لله، ان شاء الله نزيدوا نفرحوهم ان شاء الله la finale ان شاء الله يا ربي. تنمير. تنمير ان شاء الله. وليدي.